هاي بنات، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوني انا مروه ودي قناتي اتكات مع ميرو. لو لسه مش مشتركين عندي في القناه على طول انزلوا اشتركوا في القناه، كمان اضغطوا لي لايك للفيديو وفعلوا الجرس يوصل لكم مني جديد كل جديد. ان شاء الله فيديو النهارده هيعجبكم جدا جدا، لانكم هقول لكم على كريم بانسينول وايه فوائده للجسم وللبشره كمان للشعر. فيديو النهارده تحفه جدا، هينفعكم جدا جدا، وهقول لكم ازاي تستخدموه لكل حاجه، للشعر وكمان للجسم كمان للبشره. تقدروا تستخدموه في ايه. الفيديو النهارده هيفيدكم ان شاء الله، تابعوا الفيديو للاخر. استخداماته عديده جدا جدا للبشره. هقول لك الاول استخداماته ايه للبشره وممكن تستخدميه في ايه. اول حاجه ممكن تستخدمي البانسينول فيها هو علاج التجاعيد. هو مرطب قوي جدا جدا وبيحمي الجلد جدا والبشره من التجاعيد. فتقدري تستخدميه على البشره لحمايه الجلد من التجاعيد، او لو عندك خطوط رفيعه في البدايه بانسينول بيوديها تماما وبيعالجها. تاني حاجه ممكن تقدري تستخدمي كمان البانسينول فيها بعد الحمل والولاده. بيحصل عندنا طبعا خطوط كده، خطوط حمراء بعد الولاده وستريتش مارك يعني. فتقدري تستخدمي برضو كريم بانسينول، بيحسن جدا جدا من مظهر الجلد وبيخلصك تماما من الخطوط لو استخدمتيه بدري يعني بعد الولاده على طول. هنستخدمه في ايه كمان؟ هنستخدم كريم بانسينول كمان للمناطق الحساسه بعد ازاله الشعر، خصوصا بعد ازاله الشعر طبعا. بعد ازاله الشعر ايا كان بتزيلي الشعر بايه، بسويت، بتزيلي الشعر بشفرات، ايا كان الطريقه اللي انت بترتاحي فيها وبتستخدميها. بيحصل لنا زي التهابات او احمرار في المكان، ساعات بيسبب هرش، في حاجات كتير بتحصل بعد ازاله الشعر، ده نتيجه عن التهاب المنطقه. فكريم بنسينول زي ما قلت لك مرطب قوي جدا جدا، واستخدميه بعد كمان ازاله الشعر، تحفه جدا، هيخلصك من الالتهابات الموجوده في المكان. هيمنع خالص خالص اي احمرار او اي حاجه او اي التهاب في الجلد بعد ازاله الشعر. وكمان بنسينول امن جدا على المنطقه، يعني ما تقلقيش خالص ان انت تستخدمي بانسينول على الاماكن الحساسه، لا خالص، استخدميه، تحفه جدا وهيخلصك من اي التهاب في الجلد. كمان ممكن نعمل بيه كريم يعني حلو جدا، نعمل خلطه كده بكريم بانسينول حلوه جدا جدا للبشره، كمان هترطب معاكي البشره جدا جدا وهتفيدها وهتخليه وهتغذي البشره جدا. هنعمل ايه؟ هنجيب كريم بانسينول، هنفضيه في اي علبه عندك صغيره، فضي انبوبه البانسينول فيها، وضيفي عليها كبسولات فيتامين اي، كبسولات فيتامين اي او فيتامين ه. ده شكلها بتجيبيها من الصيدليه، هي كبسولات بتتفضى، يعني هتقطعي الكبسوله كده وتفضي الحاجات اللي فيها او السائل اللي فيها في الكريم بتاعك، هتضيفيه على كريم بانسينول وتخلطيهم كويس جدا جدا. هيبقى عندك مرطب قوي جدا، كمان مغذي جدا جدا للبشره، لان فيتامين ه او فيتامين اي من الحاجات المغذيه جدا جدا للبشره. فهنبقى عملنا كمان يعني فدنا البشره اكتر لما نعمل الوصفه دي. كده كمان هتستخدميه لتشقق القدمين. الناس اللي عندها خشونة في القدمين او تشققات الجلد بتاعة القدمين، بنسينول تحفة جدا، لانه زي ما قلت لك مرطب قوي جدا جدا وبيقشر كمان الجلد. يعني لما تستخدميه تحطيه كل يوم بالليل قبل النوم، وتلبسي شراب وتنامي بيه، تاني يوم تصحي تغسلي رجلك، بجد تحفة جدا. بلاش نزود في استخدام المية السخنة كتير، علشان طبعا في الشتاء طبعا كلنا بنستخدم مية سخنة، فحاولوا تقللوا منها شوية لانها بتسبب جفاف للجلد. رابع حاجة ممكن تقدري تستخدمي فيها البانسينول، برضو مرطب قوي جدا للايدين، حطيه على ايدك بيرطب الايد. كمان مفيد للاظافر، مفيد للضوافر جدا وبيطول الضوافر مع الاستمرار. كمان الناس اللي هي بعد الولادة بيبقى عندها تشققات، طبعا بتبقى بالرضاعة وكده، بيبقى عندها تشققات في حلمة الثدي. طبعا بنسينول حلو جدا برضو بيعالج الموضوع ده، وتقدري تحطيه على حلمة الثدي. فكريم بنسينول يعني فوائده عديدة جدا جدا للبشرة، ومن أحسن الحاجات، وهعمل لكم بيه مرطبات تحفة جدا للبشرة وداخل فيها البنسينول. فهو بالنسبة للبشرة مفيش اختلاف عليه، هو حلو جدا جدا ومفيد للبشرة وللجلد جدا.
نيجي بقى لاستخدامات بانسينول للشعر. بانسينول للشعر في ناس كتير بتتردد ان هي تستخدمه وان هو ممكن يضر شعرها او كده. لا، مادة البنسينول حلوة جدا جدا للشعر، بترطب الشعر جدا. كريم البنسينول زي ما بقولك بيعمل على ترطيب الشعر، بيساعد كمان على رطوبة البصيلات الشعر، فبينعم الشعر جدا جدا. يعني بانسينول من الحاجات اللي بتنعم الشعر جدا. بس المهم نستخدمه ازاي. تابعي معايا عشان اقولك تستخدميه ازاي بطريقه صحيحه وبطريقه مناسبه ليكي، ان هي فعلا تستفيدي منه وما تضركيش. كمان هو بيعمل على زياده نمو الشعر، بيقلل الهيشان، تحفة جدا للناس اللي شعرها خشن، شعرها هايش. في ناس شعرها بيبقى هايش جدا طول الوقت، حتى بيبقى ممكن يكون ناعم او فروة، يعني الخصل نفسها او يعني الشعرية نفسها ناعمة بس هايشة. فبنسينول بيقلل الهيشان جدا جدا. كمان الشعر المجعد هو مش هيفرد الشعر، يعني مش هيخلي شعرك ليس ولا حاجة، بس هيطري معاكي الشعراية، هيخلي الشعراية يعني طرية ومظهرها صحي ومظهرها يعني ناعم وشكله حلو. كمان بيزيد من سماكة الشعراية، يعني الشعراية اللي هي الضعيفة هو بيقوي الشعراية وبيزيد من سماكة الشعر. طيب يا ميرو، هنستخدمه ازاي بقى بطريقة كويسة وبطريقة صحيحة للشعر؟ بصوا، اول حاجة الناس اللي بتعاني من ان الشامبو بتاعها بينشف الشعر، في ناس بعد استخدام الشامبو شعرها بينشف جدا جدا. بانسينول هيحل معاكي المشكله دي وهيعالج معاكي المشكله دي. هتجيبي الشامبو بتاعك، دي اول وصفه معايا النهارده. هنجيب الشامبو بتاعنا وهناخد منه كده معلقه. ما تزوديش في الشامبو، يعني ما تحطيش كميه شامبو كبيره عشان ما ينشفش شعرك. هي معلقه صغيره كفايه جدا على الشعر، هتنضف معاكي الشعر. اهم حاجه تنضف الشعر، مش مهم الرغوه الكتير. طيب هحط ايه على الشامبو بتاعي؟ هجيب كده كريم بانسينول وهاخد منه برضو يعني معلقه صغيره، يعني مش كتير. يعني لو انا هحط معلقه شامبو كبيره هحط معلقه صغيره من بانسينول. لو هتحطي معلقه صغيره من الشامبو حطي نص معلقه من كريم البانسينول عليها بالشكل ده كده. وهبدا اخلط كويس جدا الكريم مع الشامبو بالشكل ده. وتبدأي تستخدمي الوصفة على شعرك، تحطي بقى الشامبو مع كريم بانسينول وتبدأي تغسلي بيه الشعر. الوصفة دي حلوة جدا جدا وهتقلل معاكي الهيشان. ولو شعرك بينشف من الشامبو، ان شاء الله بالوصفة دي شعرك مش هينشف من الشامبو تاني. لان البانسينول زي ما قلت لك هو مرطب قوي جدا، بيرطب كمان الشعر وبيساعد على رطوبة البصيلات وبيخلي شعرك ناعم جدا. فهيحل معاكي المشكلة دي، ودي اول وصفة معايا النهاردة. طيب تاني وصفة معايا ايه للشعر؟ تاني وصفة معايا ممكن تحطيه على الكونديشنر او البلسم بتاعك. تحطي برضو معلقة من البلسم وتحطي عليها برضو معلقة من الكريم البانسينول. تحفة جدا برضو، هيطري معاكي الشعر اكتر واكتر. يعني هو البلسم اصلا بيطري الشعر وبيخلي الشعر طري وليس وبيخليه ان هو ما ينشفش. يعني هو فايدة اصلا البلسم بعد الشامبو ان لو الشامبو بينشف الشعر شوية فالبلسم بيعالج المشكلة دي. فانت حطي بقى البلسم مع كريم بانسينول، نتيجته تحفة جدا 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 بجد، نتيجة خيال لما تحطيه على البلسم بتاعك. طيب هنعمل بيه ايه تاني؟ كريم بانسينول. كريم بانسينول ممكن نستخدمه كحمام كريم او حمام زيت، يعني هنضيفه على الزيت بتاعنا. يعني ده مثلا زيت جوز هند، هتاخدي زيت جوز الهند او الكوكونات وتحطي عليه معلقة من البانسينول واخلطي كويس جدا معلقة جوز الهند، زيت جوز الهند مع معلقة صغيرة من البانسينول، واعملي لنفسك كده حمام كريم تحفة جدا.
هتحطيه لمدة ساعتين قبل ما تغسلي شعرك، تحفة جدا بجد، فظيع، وبيخلي الشعر ناعم جدا، لان كمان زيت جوز الهند بيرطب الشعر مع بانسينول، بجد نتيجته حلوة جدا جدا. طيب ايه كمان ممكن تستخدميه كمان مع زيت الزيتون؟ زيت الزيتون هتحطي برضو كميات متساوية، هتحطي معلقة من البانسينول ومعلقة من زيت جوز زيت اقصد الزيتون. فدي برضو خلطة حلوة جدا، وبتستخدم برضو على الشعر، وتعمليها قبل ما تاخدي الشاور بتاعك وقبل ما تغسلي شعرك بساعتين، تسيبيها على الشعر ساعتين وبعدين تغسليه. كمان حمام الكريم، ممكن حمام الكريم بتاعك برضو نفس القصة، تحطي على حمام الكريم بتاعك معلقة من بانسينول. فهو استخداماته عديدة جدا على حسب احتياجك هتستخدميه. يعني لو شعرك بيهيج جدا من الشامبو والشامبو بتاعك نوعه بينشف شعرك، على طول هتحطي معاه بانسينول، هيخلصك من المشكله دي تماما. فهو حلو يا بنات، حلو جدا جدا للشعر، مش وحش خالص. والاحسن منه كمان بقى الشامبو بتاعه، شامبو اسمه شامبو بانسينول، بتجيبيه من الصيدليه وسعره مش غالي خالص، وتحفه جدا جدا وفوائده رهيبه جدا للشعر. فالاحسن كمان ان انت تجيبي شامبو بانسينول، مفيد جدا جدا للشعر. كمان تقدري تجيبي كريمات مخصصه للشعر، لو انت قلقانه من بانسينول ده تستخدميه على شعرك، مع انه هو يعني زي ما قلت لك امن جدا وما فيهوش اي ضرر خالص. هتجيبي كريمات فيها مادة البانسينول، لان مادة البانسينول حلوة جدا للبشرة وكمان للشعر. فتقدري تستخدمي كريمات مخصصة للشعر فيها داخل فيها من مكوناتها البانسينول، بتقولي له في الصيدلية وهو بيديكي كريم للشعر داخل فيه مادة البانسينول، فبيبقى حلو جدا وبيرطب الشعر جدا جدا. فدي الطرق اللي تقدري تستخدمي بيها الكريم بانسينول للشعر. ونتيجته حلوه جدا، وهستنى رايكم تقولوا لي رايكم ايه في الكومنتات، وعجبكم فعلا وعمل معاكم نتيجه عامله ازاي. بس بجد هو حلو وانا شخصيا بستخدمه، فهو حلو جدا. واعمليه بالوصفات دي واعمليه بالخلطات دي، تحفه جدا وخلطات بسيطه خالص. وكمان هو سعره مناسب زي ما قلت لك وعلى قد الايد، وتقدري اي واحده فينا تقدر ان هي تجيبه، وهيقعد معاكي فتره كويسه. يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم ويكون قدرت افيدكم، وان شاء الله ان شاء الله تجربوه يعجبكم، وتكتبوا لي في الكومنتات على طول هو عجبكم ولا ايه، وان شاء الله هيعجبكم جدا انا متاكده. كمان ما تنسوش بقى تقولي لي على كل حاجه انتوا عايزينها او اي وصفه انتوا عايزينها، اكتبوا لي في الكومنتات تحت عشان اعملها لكم على طول. ميرسي جدا على المتابعه، باي باي.